اخ اخ يا عيني يا علي عيني. احملوني ويا جناح الليل طيروا. طيب قبل ما الفجر يوعى سريروا. طيب انقلوني عالمسافات البعيدة امير الحب مشتاق الامير. السفر قالوا إلو فوايد عديدي. طيب وضروري الناس منها يستنيروا فرج هم وكسب عيش مفيد وأسير الجانح بيطلق أسير. وأدب وعلوم والصحب المجيد خمس أهداف فيها بيستجيروا. وإذا بدك بعد تكرم يا سيدي عليك الأمر تهون عسيره. النحل بيسافر برحلي أكيد تيجمع موسم الشهد بأفيره. يا عيني يا عيني. النمل بيسافر بشهر الحصيد تينجى من الشتى ومن زماريره. وبيسافر زورق الفكرة بقصيدي وخيال الوحي بيواكب مسيره. طيب حلو حلو. وبيسافر مغزل الأز بنهيدي تيغزل الصبا بلوزة حرير. طيب طيب. وبيسافر حرف عصفحة جريدي خبر وبيطلع الكاتب سفيره. وبيسافر نهر عوادي فريدي تيغوي الورد عضفة غريبه. حلو يا علي حلو حلو. وبيسافر مغزل الأز بنهيدي تيغزل للصبا بلوزة حريره. وبيسافر حرف عصفحة جريدي خبر وبيطلع الكاتب سفيره. وبيسافر نهر عوادي فريدي تيغوي الورد عضفة غديره. وعجينك ما بتخبز عوئيدي إلا بعد ما يسافر خميره. وبلا أسباب بالقرب العنيدي بعد ما الشاب يشبع من عصيره. طيب حلو. إذا بيطلق الزوج الوحيد ورد نيسان بيطلق عبيره. طيب حرام الزن بقى تصفي شريدي. حرام الزن بقى تصفي شريدي ولهيب الشوق يتمادى سعيره. طيب وقلت لبس المحابس بالعقيدة إلو مرجع ولازم تستشيره. لا لا هالحكاية مش جديدة لها تاريخ محسوبك خبيره. حلو. إذا الإنسان غاياته زهيدة ضمير الحق ما بيوقف نصيره. أنا مش لابس المحبس بإيدي ولا بربط مصيري مع مصيره. أنا مش لابس المحبس بإيدي ولا بربط مصيري يا عيني مع مصيره. ببيت الحب والعيش السعيد المحابس ما بتحبس ابن آدم إذا ما بتحبسه يقظة ضميره.